السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دي بقى كيكة اختراعي الحصري ابتكاري. من ايه بقى معمولة؟ فاكرين حلوى الربسوس بتاعت زمان؟ الأول تعالوا نتكلم عليها. كانت معمولة من الجيلاتين، معمولة من اليانسون والعرقسوس. جميلة جدا كان طعمها. طيب كيكة النهاردة بقى معمولة بإيه؟ اليانسون والعرقسوس؟ لا، اليانسون والخروب. الخروب ده اللي هو صديق مرضى السكر، اللي هو بينظم السكر في الدم. الخروب ليه فوائد كتيرة، ومليان بالكالسيوم، ومليان بحاجات كتير قوي مفيدة للجسم. هنشتريه من عند العطار ونطلب منه يطحنهولنا، وبعد ما يطحنهولنا هننخله ناعم عشان نستعمله في الكيكة. بما انها كيكة اسفنجية فاحنا هنجهز المكونات بتاعتها، اللي هو نص كوباية الخروب المطحون، ومعلقتين مغسولين ومتنشفين كويس قوي من اليانسون، او يكون في اي ميه عشان دي هتبقى كيكه اسفنجيه. كيكه اسفنجيه يعني اساسها بيض. هنضرب البيضتين بتوعنا كويس قوي قوي بالمضرب الكهربائي، وهنبتدي نجهز الحاجتين اللي هننزل بيهم شويه في شويه كده وبالراحه على البيض المضروب لمده 10 دقايق كويس قوي. من خلال المصفى هنزل الخروب المطحون على البيض، وهقلب بالراحه، وبعد كده هحط اليانسون برضو واقلب بالراحه. وتقدري تضيفي نص معلقه بيكنج باودر لمزيد من الارتفاع. ادي شكل الخليط معانا مبشر بكيكة مرتفعة ان شاء الله، لما تخش ان شاء الله على فرن مسخن مسبقا قبلها ب10 دقايق على الرف الاوسط لمدة قد ربع ساعة تلت ساعة. هنختبر السوا، هتطلع الخلة معانا مش متعصى اي حاجة، وبكده تكون استوت. ودي المقادير عندك اهي عشان لو هتاخديها سكرين شوت. ادي منظر الكيكة قدامك بقى. تحبي تزوقي بفريش كريم، تحبي تزوقي باي حاجة، انتي حرة. الصينية دي صينية صغيرة، والمقادير دي صينية صغيرة. القطعة ال100 جرام من الكيكة ديت عاملة حوالي من 70 ل80 سعر حراري، يعني حاجة جميلة جدا. هتقدري ان شاء الله تشوفي فوائد الخروب في اخر الفيديو دوت ان شاء الله. احنا قلنا صحيح ان الخروب مناسب لمريض السكر، لكن برضو ايا كان ما نزودش قوي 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 او نفرط في استخدام الخروب.